عرض السلمون النرويجي كان ب4 دنانير و900، صار ب4 دنانير وربع، و fresh وتوه واصل من المطار. نوريكم الحين شلون السلمون النرويجي يوصل لنا في شركة زبيدي الكويت، شحن جوي والجودة جدا عالية. وانا اضمن لك يا حبيبنا الغالي، اذا جربته على طريقتنا الكويتية، مشوي كذي مفتوح ومحشي خضرة، ما راح تجرب غيره، وعلى 4 دنانير وربع. شوف شلون يلق ويبرق. تاريخ اليوم 4/10/2025، على 9 دنانير ونص الزبيدي الايراني، واحجامه من 400 جرام وانت صاعد. الشعم شوف شلون يبرق على 3 دنانير و900، البواليل على 3، على 5.5، والنقرور على 3 و900، والشيم ممتاز واحجامه من نص كيلو وانت صاعد لكيلو ونص على 3 و900. وهذا الميد العماني، الميد العماني متوفر على كم كيلو ابو؟ على 3.5، 3.5. تاريخ اليوم قلنا 4/10. والسلمون النرويجي، نرجع على العرض مال السلمون النرويجي، ترى متوفر احجامه من 3 كيلو الى 5 كيلو، طب وتخير.